بيك حد تنزل عقالك القاع عفا قول عمي. هسه هذا وقت ابوي يقول لي اطلع بالزباله، وشو يوصل ورا الشارع عاد البني؟ انا اذا هنا كان هذا جيراننا حاط جديد. انه بس جال علي اذب الزبالة غصبا عليك وغصبا على ابوك، وانتم تو جايين وحاطين لفو، شنو ابوك يتعدى ما يسلم؟ شيء طب جو يلا. شو يسوي؟ يعني شرف مو خطيه ولا ترزل بيه وتدفعه ليش؟ انا عنك يا حسين، انا ضايج ما عندك حيل، نروح اقول لبس ويجي واعرف شلون بالسالفة.